السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا صفحة 61 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. شنو عندنا اكتيفيتي دو ليكتور، أنشطة القراءة أو أنشطة قرائية. رقم 2 عندنا سي سو سو سي. جونطون يعني الحاجة، هاد الصور ديال الكلمات كنسمعو فيهم هاد سي ولا سو ولا سي. عندنا هادي شناهي؟ هاد هو اللقلاق. اش كيتسمى اللقلاق بالفرنسية؟ هو لا سيغوني. لا سيغوني. هنا هذا داك الزيز، داك اللي الصرار، كيتسمى الصرار او الزيز، داك اللي كيدير داك الصوت خايب في الليل، كينوض يغني في الليل زز، هذا كيتسمى اون سيغال. اون سيغال. وهذا لو بورسولي. لو بورسولي هو داك الصغير ديال الخنزير، الصغير ديال الحلوف كيتسمى لو بورسولي. لو بورسولي. هنا هذه من الرخويات، كتسمى بحال اليرقه، بحال كتسمى اون ليماس. اون ليماس كتمشى وكتخلي الرغوه في البلاصه اللي تمشات فيها. اون ليماس هي من الرخويات. اذا قلنا لا سيغوني، اون سيغال، لو بورسولي، اون ليماس. واضح؟ نشوفوا كيفاش كيتكتبوا. لا سيغوني. لا سيغوني. اللقلاق. لا سيغوني. اون سيغال. اون سيغال. وهذا الصرار، وهذاك الصرار والنمله، ديك القصه ديال داك اللي كان ما كيبغيش يخدم كاع، والنمله كتبغي تخدم وقالت له، قال لها ذوقيني فاش جا الشتا، قال لها عطيني ناكل، قالت له في الصيف ما خدمتيش، ملي كنتي كتغني في الصيف اجا دابا شطح في الشتا. اون سيغال. وهذاك الصرار اللي في الليل كينوض يزوي. هذا الخنزير الصغير لو بورسولي. لو بورسولي. الخنزير لو بورسولي. اون ليماس. اون ليماس الرخويات. عندنا la cigogne. La cigogne. Une cigale. Une cigale. Le porcelet. Le porcelet. Une limace. Une limace. انتوما اللي تقراو دابا. La cigogne. Une cigale. Le porcelet. Une limace. La cigogne, une cigale, le porcelet, une limace. طبعا عنده السؤال رقم 3. السؤال رقم 3 شنو فيه؟ فيه جولي. أقرأ. أقرأ شنو غادي نقرأ نحاول نلاقي ما بين الحروف باش نكون اون سيلاب، والسيلاب نزيدو عليها دوطخ سيلاب باش نكون ان مو. كلمة سيز لازمنا عليها اي شنو كتولي؟ سي. سيغال. سي لازمنا عليها او كتولي سو. بورسلي. إذا سي اي سي. سيغال. سيغال. سي او سو. بورسلي. بورسلي قلنا سيغال هو داك الصرار، هو داك الزيز، و بورسلي هو داك الخنزير الصغير. واضح؟ ثم عندنا نشوفوا هاد دو سيلاب نلاقيهم سو سي سو سي سوسي. سو سي سوسي يعني هذا. porcelet. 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 une cime. لا cime هي القمة، هي شي بلاصة عالية، مثلا القمة ديال الجبل. لا une cime. لا cime. le cirque. لو سيرك. لو سيرك هو السيرك، هو اللي كيكونوا فيه ديك مروضين الاسود وفيه البهلوانات الى غير ذلك. لا فورس. لا فورس القوه. لا فورس. اون ليماس. اون ليماس هما دوك الرخويات. اون بوس. اون بوس هي ديك الرقاقه. اون بوس بحال ديك لا كارت سيم اللي كديروا في التليفون كتسمى اون بوس. الرقاقه اون بوس. نعاودو. une cime. Une cime. Le cirque. Le cirque.
la force, la force, une limace, une limace, une puce, une puce. واضح؟ دابا نشوفوا النص الصغير اللي عندنا هنا. شنو عندنا؟ نشوفوه نقراوه. قالك سارة هي هذه سارة سارة تحب لي انيمو. لي انيمو من كتلاقى اس مع كنقولوا لي زانيمو، كنديروا لا ليزون. سارة لي ونلاقيوهم لي زانيمو. سارة تحب الحيوانات. هي تريد elle veut le verbe vouloir هي تريد enlacer un lionceau. enlacer un lionceau. enlacer بحال embrasser، باغا تعنق واحد الشبل. هاد الشبل هذا باغا تعنقه. son papa يعني والدها أبوها، والدها lui dit يقول لها lui dit attention ردي بالك، احذري، عندك attention سارة، عندك سارة. le lionceau الشبل le lionceau هو un animal، هو حيوان féroce متوحش. sauvage féroce نفس المعنى. féroce متوحش. سارة سمعت الهضرة دباها. سارة سيلواني ابتعدت. سيلواني بعدت. فيت بعدت بسرعة. دو ليونسو بعدت بسرعة من ذاك الشبل، يعني هربت منه بسرعة لأن خافت منه، على حساب الهضرة اللي قال لها باباها. قال لها عندك بعدي من هذاك راهي ياكلك. نعاودو on répète. Sarah aime les animaux. Elle veut enlacer un lionceau. Son papa lui dit attention Sarah, le lionceau est un animal féroce. Sarah s'éloigne vite du lionceau. نعاودو النص كلمة بكلمة. Sarah aime les animaux. Elle veut enlacer un lionceau. Son papa lui dit attention Sarah, le lionceau est un animal féroce. Sarah s'éloigne vite du lionceau. On répète. Sarah aime les animaux. Elle veut enlacer un lionceau. Son papa lui dit attention Sarah, le lionceau est un animal féroce. Sarah s'éloigne vite du lionceau. هذه كما شفتوا الصفحة 61 كملناها. إلى اللقاء.